وراها. المنظر. نعم سيدي، تفضل. واش السي الكليانات قاعدين بلا شرب وانت ماكش هنا حالك تحت. شكون يا بابا الكليونات؟ لا. انت. هلا واش جيتك على العارة مش لاسك بريس. شبيك الفهم مغشش؟ خيتي مش متغش عليك، راه غش الروح. طيب قداش عندي نحب نقول ليكم شنقير. شنو تحب تقول؟ بصراحة نحب نقول لك. انت قول. حبسك بريس برك. اللي كاين حكاية الله يبارك. باقي قاعد الفاهم تنصر بيك. لا التوصيل ما حاسب شيء. أول هام راهو نام عاد ساعدني. واش قلبي يدق راسي تفلق في الليل، كي نجي نرقد نحس روحي مشني راقد، والمراوب طايب والأذان يذن، حكمتني الزرفالة وانت تقول لا يقعد ارتاح.